Tant mieux, الحمد لله, يعني quatrième derby, quatrième victoire. ما نجم نكون كان فرحان وفخور بوجودي في الوضعية هذه. بالنسبة للماتش، الماتش اكيد c'est un match à 6 points. احنا تعرف كنا متقدمين على النادي الافريقي 3 نقاط، 3 نقاط، كنا devant كما نقولوا le luxe يا اما de préserver les 3 points والا باش نزيدوا نعمقوا الفرق بيننا وبين النادي الافريقي. لكن réellement المنافس رقم 1 بالنسبة للترجي في الموسم هذا ولا في الوضعية هذا هو الاتحاد الرياضي المنستيري. Donc اليوم on est à 6 points من ال Club, on est ما نعرفش قداش, on est ex aequo مع المستير. Donc la concurrence كما نقولوا على titre مازالت قويه. Le match 3 points مهمين، لكن معهم 3 نقاط في الحساب، لكن ثم trois matchs encore à jouer. ان شاء الله نكونوا في المستوى اللي certainement la victoire تعطينا un élan على المستوى النفسي ونجموا نخدموا في وضعية خايبه، لكن ان شاء الله نكونوا très concentrés و assez concentrés باش نكملوا الشهر اللي مازال في ال saison. C'est un joueur très technique. Un joueur très technique، قد ما نقربوه لل cage قد ما يكون اخطر. نرى اللي ال poste اللي يلعب فيه اليوم ينجم يلقى في مستقبل كبير، soit sur le côté gauche والا تحت l'attaquant. C'est un joueur qui a des qualités techniques énormes. يلزموا يكون باهي ويكون قريب اكثر ما يمكن لل cage adverse. اليوم il était bon، لا غالب ما كملش، لكن عمل 35 ولا 40 minutes de très haut niveau. رودريجو، les circonstances du match تحكم في المدرب، يعني هما كي ولاو 10 peut-être حتى كان قعدوا كاملين peut-être كنت نزيد، peut-être لا، ما نكذبش، مانيش شنو اللي جبت السيد من ودنه، لكن ظروف المباراة حتمت ان نزيدوا un attaquant. On a pris معناتها باش نلعبوا ماتش باش نربحوا. الحمد لله ça a été payant، جا بينالتي وماركاها، ومن بعد حتى جابني كي ما خرجش l'option ويعطينا une option de plus، معناتها une option تاع deux attaquants, c'est une option اللي نجموا يخدم الجولة. ماتش retour تاع ستاد peut-être on a mérité باش نربحوا اكثر من الماتش اللي تاع ستاد والماتش هذا، mais انا غالب. اليوم في مواجهة مباشرة تفوق كبير يعني تكتيك. اليوم الترجي الرياضي التونسي فاز على الاشخاص. نحن on est des détails، كيما نحن عملنا حاجة باهيه او حاجة متوسطه او حاجة خايبه، c'est les joueurs qui اللي ينجحك وال joueur هو اللي ما ينجحكش. يعني ما تصورش اللي معناتها ثم الحكاية هذه نوعا ما، لكن ماهيش مش معناتها حاجة مهمة برشا. نحن on a un petit pourcentage في الربح، لكن في الخسارة ديما عندنا un pourcentage كبير. Est-ce qu'il fallait que l'Espérance تصير هال défaite باش نشوفوا l'esprit هذايا؟ خاطر l'esprit هذه l'Espérance joue dos au mur برشا بالكدا. انا نعرف تاريخيا، انا تو نولي خايف اكثر من ce qui va se passer. L'euphorie ما ça ne donne pas مع l'Espérance ومع التونسي en général، و l'Espérance en particulier كي نبداو dos au mur راهو يخرج، معناتها تخرج حاجات كبيرة برشا، identité, un plus كبير. C'est une famille اللي elle sait gérer les crises entre guillemets، ولو انا ماهيش crise. انا بالنسبة لي انا الخرجه ماهيش مفاجاة برشا. ما كناش نحن ماناش في المستوى، لكن عملنا اللي علينا وبعض اللي فات. انا le plus important تو عندنا championnat. صار الكلام هذاك، برشا حاجات تبدلت، ولا الفار موجود ولا les arbitres de haut niveau يكونوا موجودين. يعني وقت اللي الاخرين في ال fédération خداو زمام الامور وعملوا des démarches، ما ينجموا يكونوا كان نشكرهم ونقول لهم بارك الله فيكم اللي حطيتونا les conditions de travail اللي نجموا معناتها avec un minimum de fautes. معناتها كما قلت قبل، معناتها ال bureau fédéral بيه وعليه وعمل كذا وكذا، اليوم معناتها هاو حقكم. Vous êtes en train de faire des efforts, bien sûr. L'idéal ماناش نلقاوه في الحياه جمله، لكن قاعدين الناس قاعده تخدم. Entre-temps بعد الكلام اللي قلته ولا الفار موجود ولا برشا حاجات تحسنت و tant mieux pour le football tunisien.